فريق الوداد البيضاوي غادي يشارك في موندياليتو اللي تنظموا المغرب ان شاء الله في مدينة الرباط وطنجه. وفريق الوداد البيضاوي في المباراة الاولى غادي يواجه الاهلي السعودي ان شاء الله، وان شاء الله غادي نفوزوا ان شاء الله. فريق الوداد البيضاوي يقدم واحد الطبق كروي جيد ان شاء الله، كيف قدموا فريق الرجاء البيضاوي اللي مشى لل finale في موندياليتو. ان شاء الله حتى فريق الوداد البيضاوي يقول الكلمة ديالو، يمشي la finale. علاش لا؟ ما نحلموش، كيف قال الركراكي، نفوزوا كاع. عندنا لاعبين جيدين، عندنا مدرب محنك، يلا جا بدات كتبان البصمة ديالو في فريق الوداد البيضاوي. وجبنا هداف صريح، avant-centre كاميروني كتيلعب في بلجيكا. ان شاء الله غادي نمشيو بعيد ان شاء الله، وكيف مشى منتخب ال demi-finale ديال كاس العالم، ان شاء الله حتى حنا نكونوا finalistes ان شاء الله. وداد الامات ولا عاوتاني الوداد العالمي ان شاء الله. وتغير هذيك المقولة عاوتاني ان شاء الله، الوالدة صيفط العاقه، الوداد باقه. وكنوجه الكلمة للاعبين ديال فريق الوداد البيضاوي، كيحملوا واحد الثقل لانهم غاديين، حيت فريق المنتخب الوطني مشى لل finale، تا هما دابا عندهم مسؤوليه، تا هما خصهم يمشيو لل finale ويترجلوا معنا. راه كنتظروهم المغاربه، وان شاء الله المغاربة راه غادي يخرجوا كاملين ان شاء الله، يفرحونا ويخرجوا المغاربة ان شاء الله للشارع، كلشي يحتفل في الشارع ان شاء الله. مدرب جديد راه عنده profil ديال وليد الركراكي، تا هو من ابناء الجالية المغربية تونسي، درب اندية اجنبية اوروبيه، وان شاء الله profil ديالو عامر، ان شاء الله غادي يندمج مع فريق الوداد البيضاوي ان شاء الله، وغادي تا هو غادي يعمر ال CV ديالو مع فريق الوداد البيضاوي ان شاء الله، غيزيد الالقاب في ال CV ديالو ان شاء الله.